سلام البنات، مرحبا بكم على قناتي قناة مرآتي. نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم بصحه وسلامه وما تمنيتوا في خاطركم. كما عودتكم دائما بالوصفات الاقتصاديه والناجحه 100%، بمجرد انكم تتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش ما يفوتكم حتى شي ديتاي اللي يقدر يكون مهم في نجاح الوصفه. الوصفه نتاع اليوم بخليط واحد ممكن انك تحضريه بجوج الاشكال. ممكن تحضري كاب كيك وتحضري حلوى رائعه. كي كتلاحظوا معايا في الصور. الا بغيتوا تنجح معكم الوصفه غادي نعطيكم المقادير، فتبعوا معايا الخطوات خطوه بخطوه وان شاء الله غادي تصدق معكم. هنا البنات غناخذ العبار بالكاس نتاع دانون من فئه 100 غرام. هنا عندي جوج معالق كبار نتاع الخل، عندك كاس نتاع ياغورت، هنا خديت نتاع الكوكو. ممكن انكم تستعملوا نتاع فاني نتاع البنان، هادو بثلاثه كيتواتاو مع الحامض. هنا قشور الحامض اللي غيكونوا هما لا باز نتاع هاد لي كاب كيك نتاعنا، وما باش نسمت ممكن تنسبوا باي حاجه بغيتو نتوما. معايا كاس نتاع دانون نتاع الحليب الدافئ، الماء الدافئ والحليب الدافئ كذلك كاس. 3 الكؤوس نتاع السكر سنيده كما قلت لكم بالعبار نتاع الكاس نتاع دانون من فئه 100 غرام. هنا عندي 6 نتاع البيضات درجه حراره المطبخ. عندي 9 الكيسان نتاع الدقيق الحلويات. عندي 4 الخمارات من فئه 8 غرام. جوج فاني. هنا عندي البنات 3 الكيسان نتاع الزبده مخلطه مع الزيت. درت كاس ونص نتاع الزبده وكاس ونص نتاع الزيت. الزبده البنات خليتها كطيب حتى كتولي في هذا اللون البني، فكتولي نوازيت، هي اللي كتعطي ديك البنه د المخبوزات اللي كتلقاوهم في المخابز المعروفه والمشهوره. فالبنات يسوفي انكم تطيبوها لدرجه انكم تحصلوا على داك اللون البني وما غاديش تندموا، كتعطي واحد اللذه رائعه المخبوز. سواء بغيتو تديروا كاس ونص نتاع الزيت وكاس ونص نتاع الزبده، اولا ديروا 3 كيسان تاع الزبده على حسب اللي متوفر عندكم. زبده حيوانيه مع نباتيه مخلطه اولا زبده حيوانيه بوحده، كلهم كيتواتوا مع لي كاب كيك والمخبوزات. هنا البنات انا غادي نستعين بالخلاط الكهربائي باش نخلط البيض مع المكونات الاخرى باش يطرب لي مزيان ويعطيني هذاك الخليط اللي تيكون شيئا ما مائل الابيض. ضروري يكون مطرب جيدا. فسواء كتستعنوا بالخلاط الكهربائي اولا بالخلاط اولا بالطراب اليد الكهربائي اولا حتى بيدكم اذا كان عندكم يعني متسع الوقت باش انكم تطربوها مزيان. خص البيض ضروري يتطرب نوعا ما مزيان. هنا كما لاحظتوا انا غادي نستعين بالطراب الكهربائي، الخلاط الكهربائي عفوا. كما قلت لكم البنات هاد الوصفه هذه كتجي ناجحه 100% بالنسبه للناس اللي عندهم عرضه او الناس غادي يجيو عندهم وباغين انهم يعمروا الطبله. فيسوفي انك هنا البنات نسيت ما قلت لكمش غنستعمل القليل من الملح لتصحيح الذوق كما كتعرفوا كلكم. هنا كما قلت لكم البنات يعني ملي كتكون في حاله عندكم شي عراضه وباغين تحطوا مثلا جوج الاشكال او لا عزومه او لا خروجه مع الوليدات، حنا كنعرفوا الصيف كنا كنبغيو نخرجوا ونطلعوا، فكتستعيني بهاد الخليط هذا باش كتخرجي جوج الانواع نتاع الحلويات اللي كيكونوا رائعين وناجحين 100%. البنات الا استعملتوهم واستعملتوا هذه الطريقه هذه غادي تشكروني عليها بزاف. نتمنى انكم ما تبخلوش عليا بالتعاليق في حاله ما اذا جربتوا احد الوصفات نتاعتي. هنا انا غادي نطرب الخليط جيدا. هنا من بعد ما طربناه غادي نفرغ الخليط نتاعتي في اناء. كي كتلاحظوا البنات شي كيمطرب جيدا. كما قلت لكم ممكن انكم تستعملوا الطرب الكهربائي اولا الخلاط الكهربائي اولا ممكن انكم تطلعوها بيدكم الى عندكم متسع نتاع الوقت. هنا باش نربح الوقت انا طلعتها بالطرب بالخلاط الكهربائي. هنا ضفت الزبده اللي قلت لكم خليتها طابت حتى ولات في داك اللون البني، وهو في ديك الحاله كتكنا زبده كتكنا نوازيت، فكتعطي واحد كما قلت لكم واحد المذاق رائع جدا للمخبوز ديالنا. هنا كنحاول انني نخلط المكونات جيدا. وهنا غادي نضيف فاني اللي عندي بنكهه البرتقال. ممكن انكم تضيفوا اي نوع من الفاني عندكم فقط للتنسيم. ممكن انكم تستغنوا عليه في حاله ما اذا
كما قلت لكم انا هنا غادي نستعمل قشور نتاع الحامض. ممكن انكم الا بغيتو تستغناو على فانيت ديروا قليل من عصير الحامض، واحد الملعقه كبيره من عصير الحامض، حتى هي كتوت بزاف مع هذا المخبوز هذا. فانا هنا استغنيت عليه واكتفيت فقط بالفاني بنكهه البرتقال باش ما نقويش النكهات وتجي قويه النكهه ديالها. فهنا اي شيء زاد عن حده نقلب لضده، فانا كنكتفي بهذا القدر هذا ديال المنكهات. هنا غادي نضيف الطحين الدقيق ديالي، نحاول نضيفه شيئا فشيئا باش نعرف نتحكم فيه، وكنغربلو كما كتعرفوا باش كيسهل انه يتمزج لي وما ما يعقليش ويدير لي دوك الكريكيبات اللي ما كيبغيوش يتفكوا في الخليط. هنا كي كتلاحظوا البنات كنحاول انني نتحكم في الدقيق ديالي والمزج ديالو بطريقه يعني جيده مع الخليط. ممكن البنات انكم تخلطوا داك الجزء الاول من الدقيق مع الزبده في الطرابلق الكهربائي، ما كاين حتى شي مانع. انا فضلت انني نحركه بالطرابل اليدوي، وصراحه بيني وبينكم كون حركته بالطرابل الكهربائي كان غيكون احسن، كان يوفر عليا شيئا من الوقت. بالحق معليش ماشي مشكل، مره جايه ان شاء الله اكيد غادي نحاول نتفادى بحال هكايا. هنا البنات دائما ملي كتكوني كتجربي واحد الحاجه هي اوتوماتيكمون كتقول الا درت هذه الحاجه غتسهل عليا، فكتحاولي ما امكن انك المره الجايه تشوفي الطرق اللي تخليكي تكسبي الوقت اكثر وتحصلي على نتائج مماثله او لا افضل وتكسبي الوقت. اهم حاجه عندنا هي نجاح الوصفه، الوقت ما يكونش طويل، حيت حنا كلنا كنتاففوا من داك الوقت الطويل اللي كدوزيه في الكوزينه باش تحضري شي حاجه. فانا كنحاول ما امكن نجيب الوصفات اللي تكون ناجحه وما تاخذش مني الوقت وانا واقفه في الكوزينه بزاف. فهذا هو الهدف ديالتي من الوصفات اللي كنقدمها، انها تكون سهله، انها تكون اقتصاديه، انها ما تاخذش منا الوقت بزاف، ما ترهنيش في الكوزينه واحد الوقت طويل اللي يخليني انني نعيا وما نقدرش ندير اشياء اخرى ونقوم بالاعمال ديالتي اللي تتوجب عليا في المنزل ديالتي وتجاه الوليدات نتاعي. هنا كما كتلاحظوا انا خديت الخميره هي الاخرى عضفتها باش ما كيمشيش داك الجهد ديالها كما كنعرفوا كاملين كنضيفوها حتى لاخر لحظه. هنا غادي نحاول انني نخلط الدقيق نتاعتي. انا غادي نخلط ثانيا، هذا هو الخلطه الاخيره نتاع الدقيق نتاعتي. ومن بعد ما خلطته غادي نحاول انني نفرغوا في هاد القوالب هذه. غادي نستعن بهذا القالب هذا اللي تنحط فيه دوك الوريقات نتاع مادلين، قويطات نتاع مادلين. ممكن انكم تستعمل اللي ما عندهاش هذا القالب ممكن ان تستعمل هذوك القويطات نتاع مادلين اللي ما كيتعوجوش، كيكونوا واقفين وقاصحين شويه على هادو، حيت هادو كيتعوجوا فكيخسروا لنا داك المنظر نتاع مادلين. داكشي علاش كنحاولوا اننا نستعنوا بهاد القوالب. هنا البنات كنبغي نفرغ الكميه، كنحاول ما امكن انني نخلي نعمر واحد الجزء ونخلي ربع المساحه خاويه، هي فين غادي تطلع لي في هذاك الكب كيك نتاعتي، ويلقى المساحه ديالته باش ما يجينيش فايض على الجناب او لا يتخسر لي المنظر ديالو. فالقياس هو الا ربع المساحه نتاع هذوك القويطات. هنا كما كتلاحظوا كنحاول نتحكم في الكميه. القوام كيف كتشوفوه كيجي ماشي سائل بزاف وماشي عاقد بزاف، كيجي بين البينين كما كتلاحظوا القوام. هنا كنستعين كما قلت كما كتشوفوا بمغرفه باش نتحكم في الكميه، وفي نفس الوقت ما يتجلخليش المول ديالي. وهكا غادي نواصل ملء القوالب ديالتي الورقيه حتى نكمل كاع الكميه اللي غادي نكمل بها هاد القوالب ديالي. غادي نكمل العدد كله اللي عندي بنفس الطريقه، يعني كنعمرو الا ربع الكميه، الا ربع المساحه الورقيه اللي عندي اللي كنفرغ فيها هاد الكيك نتاعي. هنا بعد ما ملأت الكل كنحاول انني نزين الواجهه ديالتها بسنيده، سكر سنيده هو اللي كيعطي ديك التحميره من الفوق. ممكن انه حتى يطيبوا تديروا لهم النباج او لا ديروا لهم
الكونفيتور نتاع المشماش اللي كيتوت بزاف مع هاد المخبوزات بحال هكايا. المهم انا غادي ندير سنيده حبيبات على الواجهه باش كتعطي ديك اللون الذهبي ديالها. من بعد منها غادي نزينو بالشوكولات. ممكن البنات هذا التزيين هذا كله كيبقى اختياري، ممكن انك تستغني على سنيده حبيبات، ممكن انك تستغني على الشوكولا تديريها عاديه، ممكن انك ديريها ما تزينيهاش، ولكن انا كيبقى هذا التزيين هذا اللي كنقدمه دابا غير مجرد اقتراح، ممكن انه يقتدى به، ممكن الاستغناء عنه اكيد، حيت كل واحد وطريقه باش كيبغي يزين بها الاشياء ديالو. هنا بعد ما زينت بالشوكولات غادي نحاول انني ندير شيئا من اللوز فيلي من الفوق. انا كيعجبني بزاف البنات اللوز فيلي في لي كيك ولي كاب كيك، كيعطي واحد المذاق رائع جدا، فيمكن نحاول نديرو في اي حاجه. هنا من بعد ما كنزين لك الكاب كيك نتاعتي غادي ندخلو السر ديال لي كاب كيك هو هذا اللي غنقول لكم دابا. غادي ندخلو للثلاجه لمده نتاع 40 دقيقه، ولا كنت مزروبه ممكن ندخلو المجمد لمده نتاع 15 دقيقه. من بعد ما نبغي تستوفى هذيك المده نتاع 15 او 40 دقيقه غادي نشعل الفران على درجه 40 درجه من الفوق ومن التحت، وهذاك لو شوك ما بين التخراج ديالته من الحراره البروده للحراره هو اللي كيخليه تنفخ ويعطي داك المنظر زوين. هنا الكميه اللي بقات لي غادي نضيفها في مول باش ندير منه كيكه باش ندير منه كيكه ديالي اللي حتى هي غنقدمها للضيوف ديالي. هنا كما عودتكم دائما باش سير النجاح نتاع لي كيك هو ديك الهزه ديال الخليط وانا كنكبو، الا كتلاحظوا هو اللي كيخليه يجي من فوق ويجي مفشفش. وهنا كنحاول انني نطابوطيه فوق الطبله، يعني نضربو شويه فوق الطبله فوق سطح العمل باش ان ديك الفراغات اللي كتكون في وسط منه وداك الهواء يطلع. هنا كنحاول انني نزينو بالقليل من الشوكولا اللي كتذوب وكتعطي واحد المنظر رائع وسط الكيك ديالي، حيت ما كيبقاوش هما من الفوق هنا كيطلعوا شويه كيدخلوا شويه الوسط. غادي نسخن الفران تاعتي على 180 درجه، غادي نشعلو من التحت لمده 35 دقيقه، ونعاود نشعلو من الفوق لمده نتاع 15 دقيقه باش يتحمر لي، ونرجع نشوف انا وياكم شكل نهائي المخبوزات نتاعت اليوم اللي بخليط واحد. هادو هما النتيجه النهائيه للخليط اللي قدمته معكم اليوم البنات. ها هي كيفاش جات الكيكه ديالي، جات غزاله، جات كتحمق، المذاق ديالها ما نقولكمش، نتوما غادي تجربوها وتردوا عليا. زينتها باللوز فيلي والشوكولا من الفوق، وهنايا لي كاب كيك نتاعتي اللي جاو منفوخين وجاو غزالين وجاو كيحمقوا. هنا كما لاحظتوا بعجينه وحده خرجت جوج الاشكال، كان ممكن نخرج 3 الاشكال غير هما، انا احتاجيت اليوم غير هاد الجوج هادو. المره الجايه ان شاء الله غنبارطاجي معكم الشكل الثالث بنفس الخليط. نتمنى البنات ان الوصفات اللي كنقدمكم تكون كتنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تضغطوا على زر لايك واشتراك وتفعيل الجرس ولي كومونتير في حاله ما اذا عندكم شي تعليق. نتمنى ان الوصفات تكون كتنال الاعجاب ديالكم، وفي حالة إلا كان عندكم شي تساؤل أو استفسار ممكن أنكم تخليوا لي صندوق التعاليق. الوصفات نتاعتي دائما كنتحرى فيها الدقة والمصداقية، أي حاجة كنزلها في القناة نتاعتي كنتحرى أنني نجربها عاد ننزلها لكم. فأنا ما نبغيش أن شي واحد يجرب شي وصفة من الوصفات نتاعتي وما تصدقلوش، يقدر يكون شي خطأ في شي تقنيه قمتي بها، ممكن انك تخليها في التعليق ونفيدوا ونستافدوا مع بعضياتنا. كما قلت لكم ما تنسوش الاشتراك في القناه، بارطاجيو الوصفه مع الاصدقاء نتاعكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.